93% من الحملات الاعلانية في الفيسبوك كتفشل بسبب سبعة ديال الاخطاء. فإلا سبق ليك درتي اعلانات في فيسبوك وحسيتي ان الفلوس ديالك كتمشي بلا نتيجه، فراك ماشي غير بوحدك. اغلب الناس اللي كيديروا الاعلانات، سواء المبتدئين ولا حتى بعض المحترفين، كيطيحوا في اخطاء خطيرة اللي كتحرق الميزانية ديالهم بلا نتائج حقيقيه. اليوم غادي ن partager معكم سبعة ديال الاخطاء قاتله كتدمر الاداء ديال الاعلانات ديالكم في فيسبوك، والاهم من هذا الشيء كيفاش تصلحوهم باستراتيجيات وحلول فعاله اللي جربتها انا شخصيا في حملاتنا الخاصة مع بزاف ديال ال clients في مجالات مختلفه. يلا نبداو. الخطا الثالث هو اهمال landing page. فالاعلان راه غير نصف الخدمه، والنصف الاخر هو فين كيصيفط هذا الاعلان الناس. شحال من مرة شفت اعلانات زوينة ولكن كتدخل ال site كتلقاه ثقيل بزاف او مخربق او غامض وما فيهش اجوبه على التساؤلات اللي ممكن تكون في بال الزبون. فاذا كانت الصفحة كت télécharger ثقيلة او ما مطبقاش الوعود ديال الاعلان وما كتخليش ال client يثيق، فالناس كيغادروا مباشرة بعد ثواني من الزياره، وكل واحد خرج فهو عميل محتمل خسرتيه. اذا شنو خاصك دير؟ السرعة ديال الصفحة خاصها تكون اقل من 3 ثواني، وكل ثانية ديال التاخير كتدي معها 10% ديال ال client. وخلي التصميم يكون بسيط وفيه call to action يكون واضح، بحال اشتري الان ولا احجزي الان. عناصر ديال الثقة بحال التقييمات وشهادات الزبناء وضمان الاسترجاع، وخدم بالالوان اللي كتزيد الثقة في الصفحة ديالك، وزيد واحد ال timer ديال العد التنازلي في العروض المحدوده. والخطا الرابع هو